المرسلين. اللهم اوصل صواب ما كرهناه وما لدينا الى جنة نبيك المصطفى ورسولك المجتبى عليه التحية والثناء، والى ارواح جميع الانبياء والمرسلين وسائر عبادك الصالحين من الصالحين. آمين آمين آمين. والأويسية والمجددية والنشاهية والشاذلية والجشتية رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، لا سيما إلى روح سيدنا الغوث العازم وقطب الأكرم سيدنا ومولانا الشيخ السيد أبو محي الدين عبد القادر الجيلاني الحسني والحسيني رضي الله تعالى عنه، وإلى أرواح خلفائه ومشايخه وأصوله الكرام وفروعه العظام وسائر محبه وفريده، وإلى أرواح